زلابيا مغرقة بالصوصات والكورن دوغ وزلابيا الايس كريم، يا ترى الطعمة كيف رح تكون عند بطاطس انزلابيا يلي بالرحاب عدام مجمع البنوك. وصار عندي فضول جرب هاي الماركة لانه اصلا هن عندهم فروع كتير بالقاهرة. قلت لشوف يا ترى شو سبب هذا النجاح يلي هن فيه. طبعا هن مختصين بالزلابيا والكورن دوغ وكمان بالايس كريم بالزلابيا، شي مميز يعني. واكتر شي حبيته عندهم انه عندهم كمية صوصات رهيبة وبتختار انت اي نوع صوص تنقي. انا اخترت الوايت شوكليت والدارك شوكليت، وتعالوا يلا نبلش الفيديو مع بعض. واول شيء بنبلش بالكورن دوغ. هيك بيجي منظره، بسم الله. صوص الجبنه عليها كتير طالع طيب، والطبقه يلي بيغلفوا فيها بصراحه كمان طيبه. ناخذ لمتين ونقول بسم الله. كاول مره بدوق هيك شيء كتير حبيته، وحبيت فكره الصوصات. طبعا في عندهم احجام اكبر بس انا قلت هذا بكفيني لانه اخذ كتير شغلات. وبعد المالح بدنا نحلي بالبوظه، وخلينا نشوف الزلابيه بالايس كريم. بسم الله. ندوق الايس كريم اول شيء. واو، الايس كريم دابت شوي لانه الجو حار كتير. هون الشيء المميز انه بتاكل الزلابيه بالايس كريم. هلا خلينا ندوق شوفوا هاي الزلابيه والايس كريم، شوف يا ترى ميكس مع بعضه طيب ولا لا. حلوه فكره الزلابيه والايس كريم، حبيتها. وهي اللقمه ثانيه بالبوظه البيضاء، بسم الله. طيبه، حبيتها كتير. وبما انه جايين عند بطاطس انزلابيا لازم نجرب البطاطا من عنده ونشوف هل بتستاهل هالاسم ولا لا. جبت هي حجم صغير مع صوص جبنه، بيجي سعرها 35 جنيه. هيك المنظر بشهي ما شاء الله. نقول بسم الله، بحط لكم مع عصايه مشان تاكلوها. وهي لندوق، بسم الله. بطاطا طيبه ومقرمشه، واكثر شيء حبيته فكره الصوصات. البطاطا الكثيره بتلاقيها مغرقه بالصوصات، وكمان بهارات البطاطا كثير طيبه عندهم. شوفوا هي لقمه ثانيه هيك بصراحه شيء طيبه. وخلينا نجي على الزلابيا بلس يلي بتيجي هي مع صوصات شوكولا، في 10 قطع. وخلينا نجرب الزلابيا اول شيء، نشوف يا ترى هل هي حلوه كثير ولا لا. بسم الله. الصوص كثير طيب. حبيت زلابيا انه مو كثير مغرق بالقطر مشان انت ما تكز معدتك. والشيء الثاني الحلو القرشه تبع الزلابيا. طبعا هلا انا عم بخلص اول شيء الوايت شوكليت، بعدين نجي بقى على الشوكولات السوداء. سمعتوا القرشه ولا لا؟ نجي بقى على الزلابيا الدارك شوكليت. خلينا ندوق ونشوف. الشوكولاته السوداء طبعا نقول بسم الله. بصراحه الزلابيا عندهم بتفوز وكثير كثير حبيتها. طبعا هن عندهم اكثر من 10 انواع صوصات، فانا جربت بس الابيض والاسود. ومع اخر حبه زلابيا بكون خلص الفيديو. اكتبوا لي شو بتحبوا نجرب كمان، اكتبوا لي يا مصريين شوفوا اشهر البراندات عندكم بمصر. سلام.